أنا فعلا مهتم جدا بعلاقة التزاوج التي حدثت بين اللغة السريانية وحروفها واللغة العربية الوليدة وحروفها، والقرآن هو وليد هذه الحقبة بالتحديد. نعم. لو ما نعرف أن كان فيه راهب اسمه ورقة بن نوفل أو غيره أنه كان يجيد السريانية وكان يبشر بالمسيحية، فنتوقع أن تكون اللغة التي يستخدمها هي السريانية أو الخط الكرشوني لاجتذاب العرب إلى المسيحية. وهذا هو العصر بالتحديد الذي ظهر فيه القرآن بلغته التي يسميها الباحث كريستوف لوكسمبورغ أنها لغة خليطة بين نعم. العربية والسريانية، والكلمات السريانية تم تعريبها وتم نعم. تفسيرها فيما بعد نعم. عن طريق أسباب النزول وعن طريق المفسر. نعم، هو حتى النص القرآني نفسه يعتبره الدكتور كريستوف لوكسمبورغ هو ثراث مشترك. نعم. ثراث مشترك بين المسلمين والمسيحيين، لأنه هو في حد ذاته تفاعل ثقافي كان موجود في ذلك العصر من قصص الأنبياء وقصص حتى خارج منظومة الأنبياء، فنجدها موجودة بقوة في القرآن. وما مثلا قصة أهل الكهف إلا دليل قاطع على التراث المشترك، لأنه القصة هي ليعقوب السروجي. نعم. كما تعرف حضرتك، اللي هو يعني ولم تكن قصة الحقيقة. يعني أنا قرأت في أسطورة أهل الكهف، يعقوب السروجي لم يكتبها كقصة حدثت بالفعل. نعم. ولكنها قصة رمزية. نعم. ترمز إلى اضطهاد المسيحيين. نعم، صحيح. من الدولة البيزنطينية. نعم. يعني عمل هذا الرمز الفتية. نعم. الذين آووا إلى كهف. نعم. وناموا فيه مئات السنين. نعم. وقاموا فلم يتعرفوا على مجتمعهم مرة نعم. أخرى. وسماهم بفتية أفسس. نعم. وكذلك أنه ليس فقط كذلك هي الرمزية كانت في تأكيد موضوع عقيدة البعث من الأموات. نعم. وكذلك انتشار المسيحية بشكل واسع. هو هذا الهدف. طبعا هي ليست قصة حقيقية، وإنما قصة من تأليف يعقوب السروجي لهذا الغرض كموضوع. نعم. تبشيري. نعم.